أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها بسم الله الرحمن الرحيم.
له مقاليد السماوات والأرض الله ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
والذين كفروا بآيات الله أولئك قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. سبحان الله. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. سبحان الله. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. سبحان الله. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل أحسنت يا شيخ. اللهم زد وزد. اللهم زد. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون وما سبحانه وتعالى عما يشركون والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وما قدره
والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والليل إذا يغشاها والشمس والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس والأرض وما طحاها
صدق الله